الله سبحانه وتعالى بيقول في القرآن إيه؟ إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم. الإنسان لما بيموت بينقطع عمله إلا من 3 حاجات: ولد صالح يدعو له، وعلم ينتفع به، وصدقة جارية. العلم اللي ينتفع به ده أو الصدقة الجارية أو ال3 حاجات دول هم فعلا ليهم أثر، يعني هم ما اتقالوش كده عبثا، يعني الحديث ده ما اتقالش عبثا، يعني صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني الانسان لما بيمشي خطوه ويسيب اثرها وراه، ده بيدي دليل اللي وراه ان هو يكمل على نفس الخطوة على نفس الخطى ده. زي بالظبط افكت باتر فلاي المعروف ان الجناح الفراشه دوت بيعمل اعصارات في بلد تانية وبيعمل مش عارف ايه، فتاثيرها عظيم جدا مع ان الشيء لا يذكر اصلا، يعني مش موجود اساسا. فالاثر مهم طبعا، اهميته كبيره جدا على نفوس الناس وعلى شخصياتهم وعلى تغيير وتحويل حياتهم بالكامل.